السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي The Elegant Girl. قبل ما تبداو la vidéo ما تنسوش ديروا abonner و j'aime و commentaire وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الموضوع اللي الناس كامل راهم حيرهم، واللي هو القشرة. القشرة اللي الناس كامل تعاني منها surtout في الشتاء. كاين اللي يعانوا من القشرة الجافه هذيك اللي تكون كي الفارينه شغل تجي طايحة على الكتف، وكاين القشرة الدهنية هذيك اللي تجيك شغل كتل كيما راكم تشوفوا لهنا في la photo. هاد القشرة ولا غير انا وحده يعني كانت دايرت لي cauchemar في حياتي، واليوم انا comme تهنيت منها وراحت لي حبيت نجي نفيدكم، يعني نمد لكم النصائح اللي كنت انا نتبعهم والحلول اللي سيتهم انا ونجحوا لي، والحمد لله اليوم والله غير يعني الحمد لله تهنيت من القشرة. قبل ما نبداو بالحل السحري اللي يعني نفعني بزاف، عندي واحد دوكا واحد 4 mois ولا 5 mois انا نستعملو، الحمد لله لقيت عليه. حبيت نمد لكم واحد زوج نصائح قبل ما ندخلو في الحل السحري. زوج نصائح. عندك النصيحة الاولى، تحكمي حبه خيار تعصريها، العصير تاعها تزيدي له عصير تاع حبه ليمون، خلطيهم وغمسي قطنه فيهم ومسحي بها الفروه تاع الراس تاعك، ديري ماساج تاع 5 دقائق وخليها واحد 20 دقيقة ما تغسلي شعرك. والحل الثاني او النصيحة الثانية، شتي كي تجي تشلي شعرك، يعني كي تغسليه وتجي تشليه، ديري في الماء تاعك تاع التشليله الاخرى مغرف خل، مغرف تاع خل، خل اللي جا اي خل، ديريه في الماء تاعك وشلي به، ما تخافيش ما راحش يبقى يريح شعرك. صدقوني تبعوا هاد النصائح وراح تلقاو عليهم. اما الحل السحري واللي هو هذا الشامبوان، هذا M2 ولا 2M، كل واحد كيش يسميه. هذا شامبوان ضد القشرة اسمه M2، يتباع غير عند الفارماسيانات، يعني ما راحش تلقاوه عند العشاب ولا عند العطار ولا عند cosmétique، ولا ما راح تلقاوه في حتى بلاصة à part عند ال pharmacien. وما تخافوش راهو متوفر يعني في 58 ولاية، 58 ولاية كاين فيهم. هدايا شامبوان مخدوم بالقطران، القطران معروف يعني باللي ضد القشرة. يعني ولا غير الحمد لله انا سييته شخصيا، وعندي قلت لكم واحد 4 شهور 5 شهور مانيش شافيه exact، mais راني مستعملة واحد 4 قرع ولا 5 هكاك تاع هاد الشامبوان، الحمد لله لقيت عليه. تاع القطران كيما قلت لكم، يعني هو هايل، نفعني، تهنيت من القشرة. دوك قطرة تاع قشرة ما تسعاش في شعري الحمد لله. يعني برك فيه يعني واحد ما نقولوش سلبية ولكن نقدروا نعالجوها، فيه عفسه واحدة برك اللي يعني ديرونجاتني انا، واللي هي ريحته كارثة، ريحه القطران direct، تولي تريحي قطران. انا واش كنت ندير باش نتهنى من ريحته؟ كنت نستعمل معاه شامبوان واحد اخر. كيما على بالكم القشرة تسبب تساقط الشعر، وانا كي كانت عندي القشرة شعري ولا بزاف بزاف يطيح، ولا كي نحي زعما نمشط شعري نحي منه، نحي يعني مرصوات تاع شعر. يعني دوك واش نقول لكم، دوك عاود ولا ينوض لي شعر الحمد لله، دوك راني نداوي فيه، mais كان بزاف يطيح. واش كنت ندير؟ كنت كي نغسل بهذا الشامبوان يخلي لي الريحة كيما قلت لكم parce que فايح بالقطران، كنت كي نكمل نغسل به نروح نغسل بشامبوان واحد اخر ريحته شابه. ولا اللي ما حبتش تستعمل شامبوان واحد اخرى، ولا اللي شعرها ما يطيحش يعني عندها غير problème تاع القشرة، تستعملو ومن بعد دير après shampoing يكون ريحته شابه، يعني باش ما يفوحلكش شعرك بالقطران. ولا تحبي ريحه القطران يا اختي ندوشي به برك، المهم تتهني انتي من القشرة. المهم قلت لكم انا واش كنت ندير، كنت نستعمل هذا شامبوان نبدا به هو الاول، نغسل به كاش زوج غسلات ولا، ومن بعد كي نكمل نغسل به نروح نستعمل شامبوان واحد اخر تاع ضد تساقط الشعر، واللي هو هذا هاوليك، هذا تاع الثوم الاسود ضد تساقط الشعر. هو صح فيه ريحه الثومه، يعني انا ما حش نتهنى من الروايح، من الريحة فيه ريحه الثوم صح يريح شباب يعني، ومن بعد كي ينشف هو sur place تكوني تشمي في ريحه الثوم، بصح كي ينشف شعرك تولي ريحه واحدة اخرى، تولي ريحه شابه. تسمى انا واش كنت ندير؟ كنت نغسل بهذاك، هذاك تاع القشرة، كي نكمل نغسل به نزيد نغسل بهذا، ومن بعد مع الاخر ندير après shampoing تاعي ريحته شابه وخلاص، يولي شعري يريح شباب، و en même temps راني نداوي في القشرة، و en même temps راني نداوي في تساقط الشعر، يعني راني 3 en un انا، وراني نحافظ على ريحة شعري برك. هذا يجي معاه الماسك تاعو، هما يجو زوج كيف كيف، يجي ال masque و shampoing. ندير الماسك. قبل ما ندوش، نديرو بكل 2 سوايع ولا شحال حبيتي، يعني من نص ساعة وطلع. ندير الماسك في شعري، نخليه 2 سوايع، 3 سوايع، ساعة، نص ساعة، يعني minimum نص ساعة. نديرو نخليه هذاك الوقت، نروح نخدم شغلي ولا، ومن بعد نروح ندوش. باش ندوش، نبدا ندوش، قلت لكم نغسل بهذاك تاع القشره، ومن بعد هذا هو الماسك اللي نديرو تانيك تاع الثوم الاسود. كي نديرو، قلت لكم نريح ساعه ولا 2 سوايع، نروح نغسل بهذاك تاع القشره، نغسل مليح شعري، كي زوج رغوات، ثلاثة رغوات، نغسلو مليح، ومن بعد نزيد نغسلو بالشامبو تاعو تاع هدايا تاع الثوم الاسود، نغسلو به تاني كاش زوج ولا، نغسل مليح، ومن بعد ندير l'après-shampoing تاعي اللي ريحته شابه، وخلاص، ونخرج نشف شعري والحمد لله. يعني ولا غير كيما انا استفدت منهم حبيت نفيدكم، parce que ولا غير بالك بالك بزاف ناس راهم يعانوا، بالك بالك دوك تاني كي يتهناو من القشره ويدعوا لي، وزعما نكون انا سبب في زعما sauv يت ناس من القشره، parce que على بالي بلي cauchemar، ولا غير cauchemar، surtout وحده ماشي دايره حجاب ولا مسكينه تروح تقرا ولا وتعاني من هذيك القشره، ودائما هكا قشره طيحت لها ولا تبان، وتضل نهار كامل هي تغسل وتحك، عمالها واقيلا وسخ مسكينه. هو ماشي وسخ القشره، يعني غسلي ولا قعدي، اذا ما داويتيهاش ما تروح لك بالغسيل. المهم، اذا شفتوا روحتكم استفدتوا من هاد la vidéo ولا فتكم، ادعوا لي وادعوا لماما ربي يرحمها، ادعوا لها بالرحمه ان شاء الله، ويرحم جميع موتى المسلمين، موتانا موتاكم ان شاء الله. وما تنساوش t'abonn يو في القناه، ديروا لي j'aime على يعني قدروا لي تعبي ب j'aime، ديروا لي un commentaire شباب. واللي سياوه ولا عندهم زعما، قلت لكم اللي سياوه يعطونا رايهم في les commentaires. ودوكا لحقنا la fin تاع la vidéo، ما تنساوش ديروا j'aime، commentaire، t'abonn يو، وبقاو على خير، بسلامه، bye.